السلام عليكم الاخوان الحلاقة المبتدئين، تبارك الله عليكم. شكرا للمتتبعين ديالي على الدعم ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، تابونا في la chaîne ليصلكم كل جديد. اليوم الفيديو ان شاء الله اللي غادي نهضر عليه، الموضوع على حساب دارك لوفيلي، هاد l'emballage اللي هو جديد، الطريقة الصحيحة كيفاش كتخدموا بها. بزاف ديال المبتدئين ما كيعرفوش كيفاش يخدموا بها، كتصعب عليهم التخليطه ديالها، ولا كي بعد المشكل يجي في الراس، او لا بعد المشكل كيفاش كيديروها للشعر ما كتعطيش، ما كتخدمش. كل الاخطاء من التخليطه ديالها والخدمة ديالها، ما تعرفش كيفاش تخدم بها. اليوم غادي نخليكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، الطريقة الصحيحة ديال هاد دارك لوفيلي اللي هي l'emballage جديد. ناخذ هاد البواطه رقم 1، كتحط العجين على حسب الشعر اللي عندك. ثانيا كتاخذ الساشيه B1 كتضيفها مع الخليط، ما كتقويش منها باش ما تردش العجينة ديال دارك الصفراء. كدير المقياس ديال واحد الملعقه صغيرة اقل ربع كما كتشوف الطريقة ديال الخدمة ديالها، وما تقويش منها. كتخلط الخليط ديالك مزيان وديك الساعة كتخدم به. من بعد كنخلط العجين ديالي مزيان، كينسجم مع بعضياته واحد دقيقة ونص ولا دقيقة. كيف ما كتشوفوا الشعر ديال الزبون هو هذا. غادي نشوفوا الطريقة كيفاش نحط الخليط ديالي. تفرق الراس مع بعضياته، كتفرق كل طرف بوحدو، كتوضع الخليط كما غادي تشوف. كيف ما شفتوا وضعت الخليط ديالي على الشعر كامل. دابا غادي ناخذ واحد المشطه غليظة ومشطه رقيقه، وغادي نحك الراس مزيان باش الشعر كيتطلق بطريقة سهلة. من بعد ما ساليت من المشيط ديال الشعر، غادي ندير على الشعر السلوفان، وغادي نخليه تقريبا واحد ربع ساعة ولا ثلث على حسب الشعر. من بعد ما سالت التوقيت كندوزو للعملية ديال الغسيل. كناخدو الشامبو رقم 2، كنوضعوه على الراس واحد 2 المرات. دير صح. كيبان لما ديال الصطناعي ديال نص من راسك حاول. من بعد ما غسلنا الراس ونشفناه، كناخدو ال démêlant الرقم 3، كنحطو على يدينا واحد شوية، كنخلطوه كما كتشوفوا. الطريقة اللي غادي نخدم بها انا هي الطريقة الصحيحة، هي دي اللي عطيتكم في الفيديو كامل. الطريقة كيفاش كتخدم بالصبعان ديالك الشعر مزيان، كتخبل الشعر مزيان. من بعد كناخد ديك الريحة رقم 4، عاوتاني كندير لها نفس العملية ديال ال démêlant رقم 3. ولا غد عاد الزبون يغسل راسو، ما يغسلوش sur place، يعني خليه حتى الغدا. كانت هذه هي النهاية ديال الفيديو، نتمنى يكون عجبكم الفيديو. كانت الطريقة ديال الخدمة هي هذه الطريقة الصحيحة ديال هاد l'emballage جديدة. كيف ما كتشوفوا الشعر كيف كان في الاول وكيف رجع في الاخر. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، تخلي واحد like الى عجبك الفيديو، تخلي واحد التعليق واي حاجة. مرحبا وتبارك الله عليكم ونهاركم مبروك.